بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وأصلي وأسلم على أشرف خلق الله محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. الدروس المستفادة من سيرة أبينا إبراهيم أبو الأنبياء صاحب الدين الحنيف عليه الصلاة والسلام لا تعد ولا تحصى، ولكن نأخذ شيئا بسيط، وأسأل الله أن ينفعنا وإياكم بما نقول وبما نسمع. أولا، ليعلم الناس جميعا أن دين إبراهيم هو الدين الحنيف، وهو دين جميع الأنبياء، وما بين إبراهيم عليه الصلاة والسلام إلى محمد عليه أفضل الصلاة والسلام هو دين واحد، وهو دين الإسلام. وقد أمر الله جل في علاه جميع الأنبياء باتباع إبراهيم عليه الصلاة والسلام، حتى أنه أمر نبيه محمد صلى الله عليه وسلم فقال: ولقد أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا. فهذا دين إبراهيم هو دين الأنبياء، وهذا ليس فيه شك أبدا. أما الأمر الثاني والدرس الثاني الذي نستفيده من قصة أبينا إبراهيم عليه الصلاة والسلام، وهي حسن الظن بالله والصدق التوكل، ويتجلى ذلك في عمله عليه الصلاة والسلام حينما أراد به قومه سوءا وأرادوا أن يقذفوه في النار، فهو في الوقت الحرج يأتيه جبريل عليه الصلاة والسلام فيقول: يا إبراهيم، هل إلي من حاجة؟ فيقول: أما إليك فلا، وأما إلى الله فنعم. فيقول الله جل وعلا للنار: كوني بردا وسلاما على إبراهيم. ثانيا، توكله حينما أمره الله أن يتجه بزوجه وولده إلى مكة، فيتركهم في ذلك المكان معهم طعام بسيط، ولكن توكله عجيب على الله سبحانه وتعالى، وحسن ظنه بالله. فتقول زوجته: لمن تتركنا يا إبراهيم؟ الله أمرك بهذا؟ قال: نعم. قالت: إذن فلن يضيعنا الله. فالتوكل على الله هو الدرس المستفاد، وحسن الظن بالله هو من الدروس المستفادة من قصة إبراهيم عليه الصلاة والسلام. إضافة إلى الفائدة الثالثة، وهي التضحية التي يجب على كل من يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله أن يضحي لهذا الدين الحنيف الذي هو ملة أبينا إبراهيم عليه الصلاة والسلام. فقد ضحى صلى الله عليه وسلم بولده، وضحى بوالده، وضحى بالناس أجمعين، فجعل حب الله هو الأول، ليس قبل حب الله شيء، حتى أن الله أمره سبحانه وتعالى بذبح ابنه فامتثل للأمر، أمر الله سبحانه وتعالى. وكذلك التضحية التامة من إبراهيم عليه الصلاة والسلام هي درس يحتذى ويقتدى به عليه الصلاة والسلام. الأمر الرابع والفائدة الرابعة، وهي التدرج في الدعوة إلى الله جل وعلا. فقد كان إبراهيم عليه الصلاة والسلام في دعوته يغلب جانب الأحكام العملية والدعوة العملية لكي تكون أقرب إلى القلوب. فإن إبراهيم عليه الصلاة والسلام حينما جاء وإذا قومه يعبدون الأوثان ويسمون هذه الأصنام بالشمس والقمر، فتدرج معهم وقال: إني رأيت كوكبا هذا ربي، فلما أفل جاء القمر، فلما ذهب القمر قال: هذه الشمس أكبر. تدرج حتى وصل بهم إلى قناعة أن هذه كلها مخلوقة، وأنها لا تستطيع أن تحمي أنفسها ولا تقدم ولا تؤخر، وإنما الحق وهو عبادة خالقها سبحانه وتعالى. وكذلك الحجج الواضحة الدامغة التي كان يعملها مع الخضر ومع غيره، فهذا أسلوب في تدرجه في الدعوة والحكمة عليه الصلاة والسلام. ثم الأمر الأخير المستفاد من سيرته عليه الصلاة والسلام، وهي البراءة من الشرك. وفي زمننا هذا كلما قيل لكثير من الناس إذا وقعوا في بعض المحاذير وبعض الأخطاء فيقول: وجدنا آباءنا على هذا. إبراهيم عليه الصلاة والسلام يقول: ما هذه التماثيل التي تعبدون؟ قالوا: وجدنا عليها آباءنا. فترك التقليد عليه الصلاة والسلام واتبع الدليل وتبرأ عليه الصلاة والسلام. قد كانت لكم في إبراهيم أسوة حسنة لمن كان يؤمن بالله. فإبراهيم عليه الصلاة والسلام هو تبرأ من أبيه وقومه وقال: إنني براء مما تعبدون من دون الله. فيجب على الإنسان أن يقتدي برسولنا محمد صلى الله عليه وسلم
وأن يؤمن بأن دين الحنيفية دين إبراهيم عليه الصلاة والسلام، وأن نستفيد من هذه الدروس وهذه العبر. أسأل الله جل وعلا أن يوفقنا وإياكم لما يرضيه، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.